أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، انشاءاللہ آج ہم اذان کے بعد کی دعا پڑھنا سیکھیں گے. اللہم رب هذه الدعوة التامة. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة. آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. إنك لا تخلف الميعاد. إنك لا تخلف الميعاد.